مرحبا بكم في قناة ام جنات. اليوم ان شاء الله بغيت نصايب معكم واحد الكيطمه عصرية بالسروال ديالها ان شاء الله يا ربي، وغادي تكون فيها السلسلات كذلك مدفونة، وغيكون فيها القب على بركة الله. قبل ما غادي ندوز باش نوريكم الطريقة ديال هاد الكيطمه هادي، بغيت نشكر واحد السيدة بزاف بزاف بزاف. يعني هاد السيدة هادي بنت المسكيني، كنشكرها بزاف بزاف بزاف. صراحة واحد الانسانة عظيمة، واحد الانسانة طيبة بزاف بزاف، ما عمري نسى خيرها، وما كنعرفهاش صراحة، لا ما عمري تلاقيت معاها، ولكن كنتمنى نتلاقى معاها ونشوفها، حيت هي اصلا مسكينه شافت القناة ديالي طايحة بزاف ودعمتني مسكينه، وحتى كنتفاجئ بواحد الفيديو دارتو وهضرات عليا مسكينه، وتنشكرها بزاف. يعني هاد الانسانة هادي طيبة بزاف، يعني بلا مقابل بلا حتى شي حاجة. وتنشكر حتى انا المتتبعات ديالي كاع كاملين، الله يجازيكم بخير. دخلوا لهاد القناة هادي ديال بنت المسكيني، وكذلك حتى الاستاذة المحيده حتى هي انسانه عظيمة صراحة الله، وانسانه طيبة حتى هي، ما عمري نسى خيرهم، والله يجازيهم بخير ويخلي لهم وليداتهم، والله يكبر بهم كما كبروا بيا، والله يحن عليهم. وشكرا بزاف بزاف، والله يجازيهم بخير. وتنشكر حتى المتتبعات ديالي اللي كيدعموني، وكنشكرهم بزاف بزاف، وشكرا لكم. هانتوما البنات، حنايا غادي نفصلوا الكيطمه ديالنا. عندنا هنايا الثوب هذا الكيطمه خاص ديال الكيطمه، انا هنايا طويتو على 4، طويتو على 4، وخليت هنايا تقريبا واحد 2 سنتيم. هاد 2 سنتيم هي اللي غادي ندفن فيها السلسلة، يعني بلا ما نحتاج 4 ولا 6، يعني نحتاج غير السلسلة هكايا، واخا ماشي مشكل غتبقى باينة. المهم تشوفوا الطريقة ديالي، شوفوا الطريقة ديال هاد الكيطمه ان شاء الله. والبنات انا بغيت غير نقول لكم اللي بغات تبدا تفصل، يعني تبدا من هنايا، تبدا من هاد الجهة هادي، يعني ما تبداش من الجهة الاخرى، يعني تبدا من هادي على بركة الله. انا هنايا غادي نقطع العنق، دائما العنق تنقطع فيه 7 باش ما يجيش محلول بزاف. هانتوما البنات، وكنهبط تقريبا هنا بواحد 2 سنتيم، هي هادي نيت. وعندي هنايا في الكتاف 41، عندي هنا في الكتاف البنات 41، يعني مقسومة على 2 تعطينا 20.5. يعني انا غادي ندير 21.5 الكتاف. هانتوما البنات، وهنايا غادي نهبط، هبطوا بجوج اولا بثلاثة على حساب، انا هنا غنهبط غير بجوج. عندي هنايا في التركيز ديال هاد السيدة هادي عندي 26، يعني هاد الثوب هذاك البنات كيتيري، ما غاديش ندير لها 26، غادي نحاول ندير لها ديك 25.5. هانتوما البنات، عندي كذلك، نتوما تبعوا معايا البنات، عندي كذلك في الصدر ديالها، عندي في الصدر ديالها 34، يعني وغادي نزيد 1 سنتيم ديال الخياطة، يعني غادي ندير 35. وانايا البنات باش غادي نقول لكم راه كيعجبني انا نزيد نوفي، راه السيدة عندها 34، غادي نقدر انايا غنزيد لها، غندير كاع 36، غنزيد 1 سنتيم، وغادي نزيد سنتيم د الخياطة، ندير كاع 36 ونتهنى انايا. هانتوما البنات، هو الصدر ديالها فيه 36، كنهبط لهنايا، كنهبط تقريبا بديك 30، حيت السيدة راه عندها ليهونش، يعني غادي 30 حتى 36 كاع السيدة عندها ليهونش. خصني ليهونش تاعها عندها 141، غادي نهبطوا من هنايا من التركيز ب 36، يعني اللي بغات تهبط ب 30 تهبط، اللي بغات تهبط ب 36 تهبط. يعني هنايا les hanches عندنا تقريبا عند السيدة في les hanches تاعها عندها 104 141 141 تنقسموها على 4، يعني حنايا دائما تنخدموا بالربع على الربع. هنا حيت دايرين الثوب على 4 يعني دائما تنخدموا غير الربع. وعندنا كما قلنا 141 عندها في les hanches، يعني مقسومة على جوج على 4، عفوا البنات مقسومة على 4، يعني كتعطينا 35.5، يعني كتعطينا 35 ونص. يعني انا غادي ندير كاع 36، ندير كاع 37 ونص، نزيد انا تعجبني نزيد، اللهم نزيد ونقص ولا انا غندير 37 تقريبا. تراه هانتوما البنات، هانتوما البنات فاش عبرنا لها ليهم الشعه، يعني كنهبطوا هكايا حتى كنخرجوا à zéro هنايا، يعني صافي راه غادي نخرجوا نيت تقريبا هنايا، نمشيو نيشان على بركة الله البنات. انا غادي نقطع. هانتوما البنات ركزوا معايا البنات، بالنسبة للمبتدئات ركزوا معايا مزيان. بسم الله. بالتالي غتشوفوا هاد الكيطمه هادي بسروالها، يعني كيطمه عصرية، يعني هاد السيدة هادي راه دارتها للخروج، يعني دارتها للخروج. اللي حشمنا. المهم هانتوما البنات راني قطعت العنق ديالنا، يعني غادي باش نوريكم هنايا البنات. كما قالت لي واحد البنت في التعليق، قالت لي عافاك اختي بغيت نعرف شحال كديري في ال col، حيت انايا هنايا حيت هنا بغيت نفصل انايا القب، وانا اختي غادي نوريكي الطريقة ديال ال col. عندي هنايا فاش نقطع سميتو كنهز هذا، كنهز هذا الظهر هذا، دائما كنعبر هنايا 9 اولا 10، من الاحسن عبروا 9، حيت 9 وفيها السلسلة كتجي هي هذيك تتجي زوينة بزاف. هانتوما يعني كنعبر هاد 2 سنتيم اللي خليت ديال السلسلة. هانتوما يعني كنقطع من هنايا، كنقطع 9 دائما البنات، 9. الا بغيتو الحاجة تجيكم زوينة دائما 9، سوا الا كان الانسان غليظ بزاف. باش يكون الانسان غليظ بزاف حاولوا ديك الساعة ديروا ديك 13 ولا داكشي، المهم تزيدوا ما ديروش 9. ولا كان الانسان عادي 9. هانتوما حنا قطعنا الامام ديالنا، هانتوما قطعنا الامام ديالنا. بغيتو ديروا ليه هكايا col هكايا داير كديروا، بغيتو ديروا ليه V col V بحال هكا ديروه، يعني نتوما والاختيار ديالكم. وبالنسبة لل col اللي قالت لي البنت باش انه غادي كيجي مضبوط نيشان، تيجي مضبوط نيشان مع العنق، ما تيجي لا كبير ولا صغير، يعني كيجي هو هذاك، وهادو كيجيو مدفونين فيه، هاد 2 سنتيم تتجي مدفونة، تيجي العنق نيشان اولا القب تيجي نيشان. يعني دائما تنشدو الثوب اللي نفريط، حنا غنوريكم غير سميتو، كنشدو الثوب على 4، فاش نديرو على 4 تنحاولوا نطويوه على 2 بحال هكايا. بلاتي البنات نجيب لكم شي حاجة اخرى اللي مازال ما قطعتش باش غادي تعرفوا الطريقة، غير باش نوري السيدة اللي قالت لي عافاك راه وريني ال col ديال العنق. هانتوما البنات كنشدو الثوب هكا، انا غير بغيت غير نوريكم، يعني هنا راه عندي الجيب ديال واحد الكسوة اخرى، غير انا بغيت غير نوريكم. يعني كنشدو الثوب كنديرو على 4 على 2 هكا، تنديروه على 2، كتاخذوا نتوما داك الطول اللي بغيتو، كتاخذوا الطول اللي بغيتو، ولكن من الاحسن كاع الطول اللي زوين كيكون فيه حتى 10، 10 سنتيمتر، داك هو الطول المزيان كاع. فاش نطويو هذا تنطويو ال col ديالنا على جوج، تنعاودو نطويوه بهاد الطريقة هادي. هنا كتبدا الخدمة. يعني فاش نطويو على هاد الطريقة هادي تنجيبو المترو تنعبرو 25، تنعبرو 25 دائما، 25 كنعبروها. فاش تنعبرو 25 كنزيدو واحد سنتيم ديال الخياطة، كنزيدو سنتيم ديال الخياطة. فاش نطويو الثوب، فاش نطويو هذا على جوج، فاش نديروه على جوج هكا تنعبرو من هنا لهنايا كنعبرو 25 سنتيمتر، كنعبرو 25 البنات. انا تنقولها لكم ونعاود نقولها لكم، تنعبرو من هنا لهنا كنعبرو 25 نيشان، وتنزيدو 5، كنزيدو سنتيم، عفوا البنات، كنزيدو سنتيم د الخياطة باش هاد البلاص هادو ها تنخيطوهم هكا. باش نخيطوهم لداخل تنعاودو نديرو، كنعاودو المهم تنقلبوه لداخل وتنخيطو ليه ديك السنتيم اللي خلينا، وكنعاودو نقلبو عاوتاني لوجهو، ومن بعد تنلصقوه نيت في سميتو، كنلصقو هاد الجهة هي الاولى. عاد باش نجيبو هاد الجهة هادي بها كنبقى ندفنو داك العيب اللي كيشيط باش ما يبان ليناش داكشي اللي شاط لينا من داخل. المهم هذه هي الطريقة البنات ديال ال col. ودابا انا هاد الكيطمه هادي راه القب اللي غندير فيها، وان شاء الله يا ربي غتشوفوا الطريقة ديالها ان شاء الله. انا البنات وسمحوا لي راه طولت عليكم، اني غادي نقطع ان شاء الله هادشي باش نختصر لكم. دابا حيت وريتكم العبارات غادي نقطع وغادي نوريكم ان شاء الله يا ربي الشكل النهائي ديال هادي فاش غادي نكمل ليها القطع ديالها على بركة الله. بسم الله. بعد ما قطعتهم هانتوما هو الامام ديالنا، هو الامام ديالنا هانتوما البنات. انا هادي راه وفيتها شوية من هنايا حيت السيدة ما كتبغيش داكشي مزير، وفيتها لها شي شوية. هو هذا هو الامام ديالنا، يعني ها هو الخلف ديالنا، ها هو الخلف هانتوما البنات. يعني ما بغيتش نبين لها ديك évasée هنايا نخليها كما كنديروا في سميتو، ما بغيتش نخليها بديك 3 سنتيم وغنهبط. حاولت انني انا نبينها لها غير شي شوية من تحت الكتف هنايا، وغادي نمشي لها بهذه الطريقة هذه. وهنايا وفيت لها شوية على حساب les hanches تاعها. هانتوما البنات نكملها في الخدمة ديالها وغتشوفوها. ودابا البنات غادي نوريكم الطريقة ديال السروال، حيت انا دابا ما بغيتش نقطع اليدين ونقب، بعدا نخرج لها السروال هو الاول باش حتى الا كان الثوب ما كفانيش اولا شي حاجة تحاول تزيد ليا السيدة الثوب. دابا نخرجوا السروال ديالنا كما قلت لكم، يعني غادي نسبقوا السروال هو الاول عاد باش نشوف الا شاط لي الثوب باش نخرج اليدين والقب على بركة الله. عندي هنايا في العرض ديال السروال ديال السيدة عندي 138، يعني هاد 138 كما كنقول لكم تنديروا الثوب على 4. هانتوما البنات تنديروا الثوب على 4 كما قلت لكم. عندي هنايا في العرض 138، يعني مقسومة على 4، يعني مقسومة على 4 كتعطينا تقريبا كما قلت لكم البنات. عندي في العرض ديال هذا السروال هذا 138 مقسومة على 4 كتعطينا 43. عفوا ماشي، عندي كما قلت لكم 138 مقسومة على 4 كتعطينا 34.5. عفوا البنات سمحوا لي راه قلت لكم 43، هي راه 34.5. يعني انا ما غاديش ندير 34.5، غادي نزيد انا نزيد عاوتاني نوفي شي شوية، غادي ندير انايا 37، غندير 37 في العرض. هاني البنات درت هنايا 37، زدت انايا باش نوفي لها، اللهم نوفي ولا نضيق. وعندي هنايا غادي نخلي تقريبا هانتوما البنات غادي نخلي هنايا واحد 2 سنتيمتر باش غادي نثنيها بهاد الطريقة هادي. هانتوما غندير لها بحال هكا، غنحسب من هنايا. حتى لهنايا في القاعدة ديالنا غادي نديرو 40 في القاعدة ديالنا، اولا غندير 39 حتى ل 40. بالنسبة لهاد السيدة هادي قالت لي وفي لي شوية القاعدة، يعني غادي ندير لها حتى ندير لها تقريبا 39 حتى ل 40. هانتوما البنات عندها هنايا في راس الرجل عندها 36، عندها 36. بعدا بلاتي نعبر الطول البنات، عفوا نعبر الطول ديالي. الطول عندها 93، الطول عندها 93، ها هي 93. غادي ندير تقريبا 4 ديال السنتيمتر باش غادي نتنيها. ها هي ديال البنات. وفي راس ديال الرجل يعني كاينه عندها 36، غادي ندير انايا 37. درتي البنات. عند في راس الرجل عندها 36، و 36 مقسومة على جوج يعني كتعطينا 18.5. يعني انايا غادي ندير تقريبا 19 اونس، 19 اونس باش غتجيني كاع هي هذيك. هانتوما البنات ندير 19 اونس صافي، هي هذه هي. هانتوما البنات حنا غادي نقطع، انا غادي نقطع وباش تشوفوا الشكل النهائي ديال السروال ديالنا. دائما فاش نبغيو نقطعوا هاد القاعدة تنمشيو نيشان وكنشيطو تقريبا 4. دابا على حساب سميتو. هانتوما دائما تنشيطو 4، وهنايا كنخرجوا هنايا à zéro باش نديرو القاعدة ديالنا. هنايا السيدة راه وفيت لها السروال ديالها، يعني ما غاديش تحتاج ديك الخيطه اللي تتكون هكايا في السروال. يعني ها نتوما يعني نكتفيو غير بهاد الخرطة هادي. وهنا البنات كنجي من هنا لهنا نقطعو السروال ديالنا. نتوما على بركة الله. انا البنات راني ولفت دائما كنزيد نوفيه. هنا البنات راه غلطت لكم في سميتو، يعني راه هنايا غادي ندير غير 18 وغادي نزيد 1 سنتيم د الخياطة. راه ماشي ما عنديش ماشي 19 ونص، يعني راه غندير 19. هانتوما البنات ها هو السروال ديال هاد السيدة هادي، حيت السيدة شوية راه دايرة عامرة شوية. من الاحسن انا كيعجبني بحال دابا فاش نشوف دوك السيدات اللي عامرين كنحاول انني نزيد لهم انايا، واخا انا كندير لهم لين فريد في العبار ديالهم، يعني بحال 36، يعني انا كنحاول كنزيد انا كاع حتى 2 سنتيم، وكنزيد 2 سنتيم فوق من ديك 36، وكنزيد سنتيم ديال الخياطة باش ما نوقع حتى فشي مشكل. فهمتونا البنات؟ حاولوا نتوما حاولوا تبقاو ديروا بحال هكا باش تفاداو نتوما كاع المشاكل ديال العيالات، راكم عارفينهم. وهانتوما هو السروال ديالنا، ها هي القاعدة ديالنا، ها هو الراس تاع الرجل، هانتوما وهي القاعدة ديالنا. يعني البنات حتى البلاتي باش غادي نبغي نخيط، يعني الامام غادي نهبط تقريبا، الامام غادي نهبط بواحد 2 سنتيم، وغادي نقطع داك الامام اللي تيكون هنايا في الحزام ديالنا القدام، غادي نهبط بواحد 2 سنتيم. حتى 3. يلا البنات انا غادي نخيط، انا نفصل دابا معكم الكمام. حنا البنات دابا غادي نخرجوا الكمام ديالنا كما القاعدة، يعني كنديروا الثوب على 4، كنديروا الثوب على 4 باش نخرجوا الكمام ديالنا. على بركة الله عندنا في الكمام ديالنا عندنا 60 في الطول ديالهم. قبل ما نعبر الطول يعني عندي هنايا خصني نقطع التركيز، عندي التركيز عندي 26. هانتوما البنات تركزوا معايا، غندير لكم واحد الطريقة سهلة بزاف بزاف. عندي هنايا في التركيز 26، كندير 26 نيشان. هانتوما البنات كندير 26 نيشان، هانتوما باش تعرفوا، هانتوما غتمشيو نيشان، هانتوما في التركيز باش ما تتلفوش. كنجي حتى لهنايا في راس تاع التركيز هنا تحت الابطين، تحت الابط يعني كديروا 10، كديروا كتهبطوا من هاد النقطة هادي لهادي ب10 سنتيمتر. هانتوما البنات تنهبطوا ب10 سنتيمتر. كنجيو لهنايا عاوتاني لهنا كنعبروا 10 سنتيمتر باش الا قطعنا البنات تنديروا هكا. هانتوما البنات باش تيجينا التركيز ساهل وما تيجيناش داير، يعني تيجي زوين بزاف. وردوا عليا. بالنسبة للطول ديال هاد السيدة هادي عندها كما قلت لكم عندها 60 سنتيمتر، عندها 60 في الكمام ديالها. هنا البنات غادي نحاول الكمام غنديرهم بالباندا بحال هاد الطريقة هادي، غندير لهم الباندا. هانتوما في راس الكم عندها في راس الكم ديالها 24، عندها 24 في راس الكم، 12 كتعطينا 12. هانتوما البنات عندنا هنايا 12. وكذلك الباندا اللي غادي نديرو يعني غتجي الباندا هي قل، يعني غادي تجي صغيرة على هاد الكم ديالنا، غادي تجي صغيرة. بلاتي بعدا البنات نقطعوا الكمام ديالنا ويحن الله. هانتوما المهم غنمشيو على الطريقة هذه حتى نقطعوا الكم ديالنا. ها هما الكمام ديالنا. يعني دائما البنات نهار تبغيو ديروا شي حاجة ديروها على الجهة اللي كتيري، بحال هاد الجهة هادي كتيري، هانتوما على هاد الجهة. غنقطعوا الكم ديالنا ان شاء الله يا ربي. بسم الله على بركة الله. انا درت البنات 60 هنايا نيشان، حيت راه مهم ما غاديش نزيد سنتيم، حيت راه غادي ندير الباندا، غندير هنا الباندا، والباندا شوية راه كطول لينا الكم. صافي راه غادي 60 غندخل فيها حتى سنتيم ديال الخياطة اللي هي هنايا في التركيز. هانتوما البنات، ها هو الكم ديالنا. ودائما قبل ما غادي سميتو كنديروا واحد الكرانه هنايا، يعني باش نعقلوا على داك فاش نبغيو نلصقوا هذا مع الكتف، يعني كدا ضروري كنديروا واحد الكرانه هنايا باش ما نلقاوش المشكل، باش دغيا كنسرجيو البياسه ديالنا. وهنايا غادي ندير ان شاء الله يا ربي غادي نوريكم الباندا غادي نديرها. هانتوما البنات غادي نوريكم الباندا، نوريها لكم ديال واحد اليد باش غادي نديرها عاوتاني اليد الاخرى، يعني غير داكشي اللي كيشيط لكم من سميتو ديال من هذا داك الطروفه اللي كيشيطو، يعني غادي ندير تقريبا واحد 6 سنتيمتر، 6 سنتيمتر باش تجي حتى مزيانه كاع. هانتوما انا غادي نشوف شحال عندي هنايا في اليدين ديالي، عندي 13، يعني غندير البنده على جوج. غادي ندير 10 في البنده. هانتوما البنات غادي ندير 10 بركة، يعني 10 فيها نيت سنتيم د الخياطة، يعني غتبقى لي 9، راه مزيانه. غنوريكم الطريقة البنات ديال الباندا فاش نكون كنخيطها، يعني بركة يكفي. وديروا ديك الجهة اللي كتيري باش ما تلقاوش المشكل. هانتوما يعني هاد الجهة دي راه كتيري، هي الباندا ديالنا يعني ديال واحد الجهة. ودابا ان شاء الله غندير عاوتاني جهة اخرى. قبل ما ندير الجهة الاخرى غنرجعوا عاوتاني للقب باش نوريكم الطريقة ديالو. هانتوما البنات غادي نفصل معكم القب، نوريكم الطريقة ديالو. هنايا تنخليو واحد 2 سنتيمتر ديال الخياطة، كنشد من هنايا من هاد جوج هادي. هانتوما البنات كنشد من هاد جوج هادي لهنايا كنعبر 30 سنتيمتر، كنجيو حتى لهنايا كنعبرو كذلك واحد 30 سنتيمتر. وهاد النقطة هادي كنعبرو ثاني من هنا لهنايا 25، يعني حتى المهم بلاتي نوريكم البنات. قبل ما غديروا من هنا لهنا غتعبروها بعدا هنا، كتخليو واحد 2 سنتيمتر نفس الطريقة. بعدا هنايا نعبرو نشوف شحال عندي هنايا، عندي هنايا 38، عندي هنايا في الطول في الامام عندي 38. كنجي لهنايا كندير 25، جاتني هي هذيك نيشان. هانتوما البنات جاتني نيشان نيت في هذه النقطة هذه. كما بغيت نقول لكم يا البنات، يعني هنايا القب ديال الكيطمه ماشي هو بحال القب الجلابه، يعني هنايا تنعبرو تقريبا 5 سنتيمتر وهنا 5 سنتيمتر، تنديرو ديك هكايا باش ندخلو بهاد الطريقة هادي باش تيجينا القب ديالنا زوين. عاد باش ندورو يعني البنات، سمحوا لي البنات ما عيانه شوية تنسخف دغيا. حنا قطعنا القب ديالنا. هانتوما البنات هو القب الكيطمه ديالنا. بالنسبة للبنات اللي تيقولوا لي القب ديال الكيطمه والقب ديال حتى البنات ندخل شوية هنايا. البنات، حنا دابا راه كملنا الفصاله ديال الكيطمه ديالنا ان شاء الله يا ربي، وغادي نخيطها وغادي تشوفوا الشكل النهائي ديالها، وغادي تشوفوا الطريقة اللي غادي ندير للسلسلة كما طلبوا لي الاخوات. غادي نوريكم الطريقة ديال السلسلة ديالها، وغادي نوريكم الطريقة ديال القب اللي فاش ندفنوه مع السلسلة ان شاء الله يا ربي. على بركة الله حتى نخيطو ونتلاقاو ان شاء الله.